المركز الرابع، وده بعد هزيمته بالأمس أمام نادي فلامينجو البرازيلي بنتيجة 4 أهداف مقابل هدفين. الحقيقة رغم الهزيمة إلا أن النادي الأهلي قدر يعمل ماتش كويس، وكان ند لند للفريق البرازيلي. واعتقد انه لما طرد خالد عبد الفتاح مدافع الفريق ايضا كان في بعض الاخطاء الفرديه للاعبي المارد الاحمر، ودي كانت الاسباب في خساره الفريق بتلك النتيجه اللي بتعبر انه اللقاء كان ماشي ازاي. يعني عندك حق يا رشا، وخليني اقول لك كده ان يعني الحقيقه والحق يتقال يعني ان النادي الاهلي لعب بطوله مشرفه جدا جدا الحقيقه، وكان اداء مشرف قدر يحصل من خلاله على احترام الجميع. ولكن اعتقد كده ان النادي الاهلي يعني يحتاج لبعض التدعيمات القويه خلال الفتره اللي جايه ان شاء الله عشان يقدر ان هو يوصل لابعد من كده في البطوله. عاوزه اقول لكم ان يعني بغض النظر طبعا عن تحقيق النادي الاهلي المركز الرابع في البطوله دي، ولكن هناك مكاسب اكيد تسويقيه كبيره حصل عليها النادي الاهلي من البطوله دي. واعتقد ان يعني ده اعتقاد يعني ان عروض الاحتراف هتنهال على لاعبي الفريق الاحمر خلال الفتره اللي جايه، واكيد بنتمنى التوفيق لكل الفرق المشاركه في البطوله الدوليه والمحافل الدوليه دي. وكان يعني بصراحه انا اتبسطت ان احنا وصلنا اصلا للمركز ده في حد ذاته يعني انجاز. يمكن احنا طماعين شويه، كنا أيوة بنتمنى اكتر أكيد شويه. اكيد ان بس شاء هم الله لعبوا حلوه قوي. ان شاء الله المرات الجايه نقدر نحقق بطولات احسن ونحقق يعني خليني اقول